علاش كتبكي هوبي؟ وقاصحة. آه. بصلة حمراء. كتحك بصلة. نحكو بصلة. شنو كتصوب؟ كنصاوب طاجين ديال الكفتة. فين الكفتة؟ آه، الكفتة راه في الثلاجة. في الثلاجة. لأن باقي. البصلة مطيشة. ولقمان قبل هو قال لي انا ما بغيتش نستعملو عيشة حيت عيشة ماشي صحي. اه، مطيشة د الحك ما كيعجبنيش نستعملها حيت كاينه مطيشه طبيعيه. علاش كنستعملوا مطيشه د الحك؟ باش نزيدوا اللون. كاينه تحميره. عندك الحق، ولكن لا حاجة عيشة بحال هكاك. مطيشه د الحك. مطيشة ديال الحك. حك، ما بغيتش حك. نقول السميه. اه. ماشي شركة. فهمتك، واخا، ولكن هذا غير مطيشة، ماشي شي chemical، ماشي شي حاجة مسخين، لا. ماشي بحال مطيشه زوينه، مطيشه. عندك الحق. اللي بغيتي، الا كتصوب العشاء ديال اللي بغيتي هوبي. واخا، بصحة مرحبا. وراحة.